مرحبا، معكم غصن ويزن، رجعنا لكم بفيديو جديد. ووهو! كل عام وانتم بخير يا جماعة، سنة خير على الجميع، ينعاد عليكم الصحة والسلامة يا رب، كل عام وتحققوا كل شيء بتتمنوه. ليش مختفيين؟ ليش؟ ليش؟ بسبب بدكم غصن. تسألوا يزن، بدكم تسألوا غصن، بدكم تسألوا يزن. ما تزتي حق عليك يزن، لا الحق عليك، لانه شغل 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 شغل. بتعرفوا انه اليوتيوب لحاله ما بيكفي، لازم الواحد يشتغل ليطالع فلوس يا جماعة، عشان ما تفهموا، يعني ما تفهموا الشيء. مو هي، انا كنت عم بشتغل يا جماعة. ايه بس انا معك، يعني انا كنت معه، okay؟ يعني بعرف انه قد ايه هو عنده ضغط وهيك، بس يعني ما جيتك قلت لك يا يزن لا لازم تصور. ايه والله. بس انا قلت له لازم نكمل، يعني لازم نرجع. اليوتيوب شو كذا كذا كذا، قلت له يا غصن انا والله شوي، انا ما بنسى اليوتيوب. كنت شوي ورح تنسى، كنت شوي ورح تنسى انه عندك جمهور عم يتابعك. غلطانة انت، بس عن جد انضغطت كثير الفترة الماضية يا جماعة، عن جد انا اسف كثير، يعني الحق علي غصن، حرام كل يوم تقول لي تعال نصور تعال نصور بس. فيا جماعة رجعنا لكم، وان شاء الله هاي السنة رح تكون نار نار وشرار عن جد. هيك بسمع، يعني فيكم تقولوا رجعوا غصن ويزن القدامى، وقت ما كنا دائما ننزل وكنا دائما، فعاد خلص يعني كل اسبوع حيرجع ينزل ان شاء الله 3 فيديوهات نفس قبل او 2 ان شاء الله. يا رب ان شاء الله، ان شاء الله اقدر هيك يا رب يا رب. يا جماعة هيك شجعونا دعمونا، تمام؟ فان شاء الله يا رب هاي السنة بنوصل مليون، هاي هدف من اهدافنا هاي السنة الصراحة. انا بالنسبة لي هدف كثير كثير قوي وكثير مهم لنوصل للمليون سوا مع بعض. المهم يا جماعة نحن كثير كثير اشتقنا لكم ورجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم نحن طالعين على فرانكفورت. بس الكاميرا مش نروح على اليسار، نروح على اليسار يا جماعة، بدنا نروح على فرانكفورت نسترجع أيام الخطوبة لما كنا مخطوبين أنا ويزن. شوفوا يا جماعة الجو كيف عم بتشتت الدنيا، شوفوا شوفوا كيف كبست الشتاء اليوم، لأنه نحن طالعين مسافرين كبست. طبعا اشترينا قهوة، okay؟ ف الكاميرا ايه شو حطيها بنص المراية غصن. ايه شوف بدي اروح على اليمين يا جماعة. يا جماعة كتير كتير اشتقنا لكم، طمنونا عنكم، خبرونا عنكم كيف كانت سنة 2022، يعني هيك دردشوا، رح رد عليكم انا بالتعليقات. بس اليوم لابسة انا فستان، مين بيتذكر هيدا ال look؟ طبعا مش نفس الفستان اللي كنت لبسته قبل، okay؟ بس هو نفس اللون، تمام؟ جيت لبست، لما لبست هيدا الطاقية او هاي الشابو حسيت نفس ال look بالضبط، فاكتبوا لي بالتعليقات تحت مين بيتذكر هذا ال look. ف انا بتذكر، انا بتذكر. قلت لو ياك مستحية يبوسني ما اسمح له، لكن ابو اللحية طلع قدها خلانا ذوب من همسة. فحسيته نفس الشيء يا جماعة، حتى نفس ال make up، بس لا مو نفس ال make up، بس انه يعني قريب كثير. يا جماعة اليوم رايحين على مدينة حبنا، مدينة حبنا، مدينة العشق تبعنا، المدينة اللي قضينا فيها فترة الخطوبة كلها هنيك. عن جد اشتقت لها، عم بحكي له يزن لازم نطلع لانه خلص. وعن جد والله انا تعبان كثير، وغصن بتعرف قديش تعبان، بس قلت لها خلص يلا قومي. يا جماعة شوفوا كيف صار بالجو، شوف ما توقعت يكون هيك الجو. يزن انتبه بشرفك يزن، شوفوا كيف الجو صار، ما تسرع يزن والارض هيك كلها مي. يا غصن شو ما تسرع، مشان ما مشان غني بعرفش دايما بوصل. شوفوا يا جماعة كبست كثير صارت الشتاء ما شاء الله، بس انا كثير بخاف اطلع بهيك جو على فكرة. ياسر حبيبي طول لي بالك، طول لي بالك. طب انا هلا خفت من السرعة. يا جماعة وصلنا على فرانكفورت، ووو! متحمس؟ مدينة العشق تبعنا، مش بيقولوا باريس مدينة العشق والحب، لا نحن مدينة العشق والحب الي ولغصن هي فرانكفورت. متحمس. فانا كثير متحمسة صراحة، والجو عم بتشتي لسه، فليه هيك مطالعة واضحة؟ يزن بدي كاميرا، رح جيب لك كاميرا، بدي كاميرا جديدة يا جماعة. رح محل كاميرات، رح نشتري كاميرا. خلص هي قالت بدها كاميرا، رح نشتري كاميرا. من عيوني الثنتين. بدي بيت جديد. من عيوني الثنتين. بدي مرة جديدة. شو؟ يعني والله المرة الجديدة كمان بدها متطلبات، صح ولا لا؟ والله لا تهلكك متطلبات، روح جرب تجوز وحدة تانية وشوف شو رح تعمل فيه. قلت لي بدك عروس تانية. والله عجبتني الفكرة، حلوة شوي. ما بنجيب لك العروس الثانية بتساعدك بشو بتشتغل. يعني انت موافقني الرأي؟ موافقك الرأي. Okay، بدك عروس قلت لي. ما انت قلتي انت قلتي بدك حلو يعني، حلو هيك بنكبر، عائلتنا بتكبر على اليوتيوب بس تتجوز مرة ثانية يعني. تماما. تمام، بدل ما نجيب baby بنجيب عروس، صح؟ صح. موافق يعني؟ يعني انت ما بدك baby، انت بدك عروس. لا انا بدي baby وبدي عروس. انت عروس لك، انت احلى عروس. حبيبي نحن بعدنا عرسان، نحن بيقولوا عنا ضلنا عرسان ليجينا ضلنا عرسان أول. ليجينا اول baby. تمام، نحن بعدنا عرسان وبدك عروس. سؤال مفخخ وانت ما عرفت تجاوب عليه لو سمحت. سؤال مفخخ؟ ايه وما عرفت تجاوب عليه، عن جد صدمتني. صدمتك. يلا رجعني، انا رجعني على البيت. يلا نرجع. بس بده قلت لي بدك عروس، خلص من عيوني رح دور لك على عروس. شوف شو رح اعمل فيك. لا وصل. انا بعدني معصبة. بقى شو معصبة؟ يعني انت قلتي بدك تجوزيني؟ يعني انت موافقني وبتجي معي بالرأي، بدل ما تقولي لا انت مكفيني، انت اميرتي، انت حبيبتي، انت يا حبيبتي، انت كل دنيا، انت ما باخذ غيرك. انت بس اجت الفرصة دغري دغري بتستغلوها للفرصة ودغري، صح؟ قال لك دغري صرت تستغل الفرصة غصن، والله عيب عليك. لا لا يا جماعة، مين بيتذكر هيدا ال look؟ بتتذكروا هذا ال look؟ عايش بإحساسي يا أهلي وكل ناسي، شوية عقل براسي وجنبي يبوسني ما أسمح له، لكن أبو اللحية طلع قدها، خلانا ذوب من همسة بشفافة خدي لمسة، بلمح البصر ما أحس إلا خذها. إسعاف، شو عم بيصير يا جماعة؟ مين بيتذكر هيدا ال look يا جماعة؟ ليكوا حتى نفس الشعر، يعني بالصدفة عرفتوه. لحية ورمش بتعرف إذا تجوزت هاي الغنية ما عادش رح تكون لإلك أبدا. اسكتي غصون، اسكتي غصون، يعني أخذت لقطتها علي، يعني صدقت الموضوع. ايه عن جد، والله عيب عليكي، عن جد ابو اللحية معناتها مش لإلك الغنية ابدا. حبيبتي انت حبيبتي، انا مستحيل مستحيل بدلك بكنوز الدنيا كلها. انا خلاص okay بتجيب لك وحده تكون تساعدك. يزن. نعم. بعد ما صلحت كلامك رجعت غلطت اخر شيء. بقى انت قلتي بدك حدا يساعدك. جينا هون في محل اسانسير رح نطلع فيه. يعني بتعرف بعرفكم الاسانسير. مش عارفه ليش بدي اصور لكم كل شيء، بس يزن انت عندك كثير اليوم دافع قوي جدا يعني. طبعا راجعه هيك وبقوة يا جماعة بهذا ال look اللي انا لبسته عم بقول له ليزن لازم نكون هلا بباريس، صح؟ انا ما بحب باريس. طب انا بدي اروح عليها. طبعا احنا صورنا لكم فيديو كيف التقينا وكيف تعرفنا على بعض، كنا نحاول نحط لكم الرابط تحت بصندوق الوصف. شوفوا يا جماعة، شوفوا. طبعا okay هون لسه نحن بعدنا هون، بس هون السوق كلياته سوق عندهم كثير كبير. وهذاك المول. لا هون التقينا. ايه بهذا الشارع. هذيك عند شايفين السيارة هذيك محل مواقف في قبليها بشوي. طيب. اول مرة بشوفها فيها لغصن كانت هون، كانت هون، شفت فيها هالوجه البشوش، هالوجه الحلو. لا ما انت بدك تتجوز. شو؟ بتعرف اذا تجوزت قديش رح يصير عندنا مشاهدات؟ لانه احذروا شو غصن تخانقت مع زوجتي الجديدة، غصن عملت كذا، غصن شغلتها خدامي، غصن والله نكيف والله. خلص انا موافقة موافقة. يلا انا موافقة كمان. انا من بكره لانه حكون فاضي رح دور لك على عروس. خلص رح يصير عندنا محتوى قوي. وبتوافقوني الرأي ولا ما بتوافقوني؟ انا بوافق. فهلا رح نطلع لفوق ورح اورجيكم المنظر من فوق. الله يجيني من هالمكان يا جماعة. يا جماعة تعال، شو رأيك نشوف لك هيك شاطر؟ ما بدي ما بدي غصن. تعي تعي حبيبتي. Lancôme. تعي. هون كل الماركات يزن، ديور. تعي تعي. يزن جوتشي. الله يخلصنا من هالمكان بسرعة يا رب. ليك شوف النظارات ال Ray-Ban، شو رأيك؟ هون ديور. لا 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 تعي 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 نطلع، تعي نطلع. حاطة full make up. حلوة البنت هاي، تعي جوزيني. ايه يلا احكي لك معها. روح احكي لي معها، احكي معي يا غصن. امشي امشي، بدي انا بدي اختار لك بنت على ذوقي. يلا الله يخلصنا من هالمكان بسرعة. يلا يا غصن يا رب دخيل اسمك. لا لا استنى شوي. يا رب دخيل اسمك يا رب. هالدرج هالدرج هالدرج. خليني يا جماعة، قلبي رح يوقف. طلعنا على الدرج. مين بدك يا جماعة؟ هون بنخرب بيتي. هون هون اذا غصن بتحط براسي بس تشتري كم غرض بتككنا الافات. ايه غصن. الحمد لله الحمد لله يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالرجعة شناتي شناتي في هون، في شناتي. وين شناتي؟ روحي روحي روحي، امشي امشي، غمضي عيونك. ايوه غمضي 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 عيونك، ما تطلعي ما تطلعي ابدا ابدا، ما تطلعي ما تطلعي. اعمل لي مفاجأة، ما تطلعي، اعملي مفاجأة. ايوه خلص الحمد لله الحمد لله. بعد في طابق. الحمد لله يا ربي الحمد لله. الحمد لله. لا هون اواعي، اواعي عادي. عادي اواعي، اواعي ما بدنا نشتري، ما بدنا نشتري اواعي. Okay. الحمد لله. لك عجبني الجاكيت. وين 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 وين؟ تعي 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 تعي. اواعي ما بدنا، ما بدنا. عجبني الجاكيت يا عمي. شو طب ما في sales، في sales شو؟ استغفرك يا ربي. ليك ليك ليك، تعي تعي حبيبتي، تعي تعي. لسه لسه. تعي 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 يا حبيبي. شو هالمكان اللي فت عليه انا؟ انا شو هالمكان اللي فت عليه؟ بلشيني تحت بالعطارات والمكياجات. تعي لك، تعي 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 تعي. خليني بس روح. لا ايدي على ايدك. استغفرك يا ربي، مش كاين يخلص. اوه بعد في هون تبع اولاد صغار. الحمد لله الحمد لله. ليك في هون تبع. لا لا لا، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء حبيبتي. تعي تعي اطلعي، ما في شيء. لك اديداس. لازم طلعنا بالاسانسير نحن يا جماعة. وصلنا ولا طالعين؟ شفتوا المكان قد ايه حلو؟ شفتوا قد ايه بجنن المكان؟ يا زلمة ورجيهم. طبعا احنا صرنا فوق، كثير حلو على فكرة، وبالليل بجنن لانه كل شيء رح بيكون بالليل. نحن كنا نجي بالليل ونقعد هون. بجنن. وبالصيف بتجنن طبعا، بالصيف ما بتلاقوا مكان فاضي هون. تعال تعال ناخذ صورة يا زلمة. طب هون على الانستغرام، يلا تعال ناخذ صورة. يلا يلا، 1 2 3. حطهم هون، حطهم هون. بدي اخذ معك صورة. ايه طبعا. يلا راجعين. ليش بدك طلعنا بالاسانسير؟ خلينا ننزل بالدرج. خلينا نشوف على راحتنا. شوي شوي شوي. لا بالاسانسير احلى، انا بدي انزلك على فرانكفورت، نروح على فرانكفورت، مش جايين نعمل shopping. Okay. اه يا بخيل، اه يا بخيل. بخيل شو؟ بخيل. بخيل شو؟ ما تقولي بخيل، بزعل انا. طلعنا دفعنا هون وبدنا ننزل من هون، خلص. لا ما انا بدي جوزك يعني، ما بصير، عيب كرمال. جوزيني هذيك لتحت بأول ما انت قلتي بدك تجوزيني. انا على كيفي مش على كيفك. طلع عليك يا جماعة، هاي قدامكم قالت بدها تجوزني، تمام؟ بتنقي لي اياها بنت ما عن كنا نفسها يلي تحت. القصة نفس هذيك يلي تحت. عجبت. عامل لي مفاجأة، مو رح تاخذني اكيد على شي محل اشتري منه. خليني طيب. يا سلام شو هالمفاجأة الحلوة، طلعنا لبرا. اوه طيب انا بدي فوت لجوا اشتري شيء هيك. الحمد لله الحمد لله. هاي يا جماعة الاجواء ليك فرانكفورت، على فكرة من اجمل المدن بالنسبة لإلي ولغصن. في ناس قال ما بيحبوها، انا كثير. شو بتقولي لهم الناس اللي ما بتحبوها؟ بحبوها. هذا اطول درج متحرك عندنا بالمانيا ويمكن بكل اوروبا. على فكرة كثير بخوف هلا، بس نطلع لفوق انا بخاف يعني، ما بقدر اطلع لتحت. بس هون شو شعورك هلا وانت عم تعيدي ذكريات 5 سنين لورا؟ كثير حلو، 5 سنين كيف مروا لمح البصر. شفتي؟ والله العظيم عن جد ذكرياتنا هون انا وغصن، سياعاتنا. يعني خلينا نروح على المدرسة، خليها تهرب وتقضي معي طول النهار. صح، نجي لهون، نجي لهون، نجي يا جماعة كل المحلات مسكرة، ما في غيري وغير غصن، نقعد فوق نستنى المحل ليفتح لنقعد فيه. كانت تروح على مدرستها، تفيق الساعة 5:30 لتروح على المدرسة، لأنه المدرسة بعيدة عنا ساعة ونص بالقطار، فهتكون أنا الساعة 5:30 شو عم بعمل؟ واقف عم بستنى ست الحسن والجمال. قال ما في مدرسة اليوم، ما في روحة، في صيام. وصلنا؟ يا صار صرنا كثير طبعا يا جماعة. شو بك غصن؟ غصن انا بخاف من العالي. وهالفراشة غصونتي رح تتصور. غصن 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 بدي اكل. وانا كمان. هاي يا جماعة هون كوكتيلات مبين عليه فيه. طيب تعال ناكل، تعال نشرب شيء ناكل. اول شيء خلينا ناكل. لا اكل اسيوي، مطعم اسيوي. تاكل شيء اسيوي؟ ما بدي. Nein. هون بوظة. اوه شو هداكي؟ شو هداكي؟ تعي تعي بابا نابولي، روحي. شو هو؟ بابا نابولي شو يعني؟ يعني بيتزا يعني ايطالية. يا جماعة ايش البيتزا هاي ما بتتخيلوا، مارغريتا نظامية يعني. طبعا طلبنا وحدة لانه حناكل كثير اشياء، فمشان ما نشبع فورا. نفس كل مرة تعودنا نحن نطلب كل مرة شغلة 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 مشان ناكل كل شيء. احلى شيء يعني انكم تجوا يعني تطلبوا بس يعني شغلة وحدة. Sharing is caring حبيبي، يعني نتشاركها سوا بعدين. بعدين لانه هيك فينا ناكل كثير شغلات يعني. بس شايفوا يا جماعة؟ يا اخي بدي صورك صورة، لوين اكلتها؟ ايه هيك هيك. شفتوا كيف وقفتني وهي عم تصورني؟ يا جماعة ما بدي فرجيكم، جاهزين؟ فرجيهم ولا شو؟ Wow عن جد حلو، cute. يلا تعالوا نفرجيكم. يا لك ال cute، في قعدة هون؟ عاملين عرس او شيء، في عرس او شيء بس يمكن ولا شو؟ ما بعرف. لا لا ما بتوقع. نشوف. قاعدة هون بتطلع بتدخن. خلص ما زال والدنيا عم تشتي جاي. يا ما زال الديكور جاهز والكراسي جاهزين. يلا جوزيني. جوزك. يلا يلا تعالي لقي لي عروس. يا جماعة فتنا على محل كاميرات. رح نشتري كاميرا. خلص هي خات بدها كاميرا. رح نشتري كاميرا، رح نشتري هاي الصغيرة، تمام؟ ال quality تبعها حلوة، ما في اهتزاز، وصغيرة كثير، يعني بنقدر نحملها وين ما كان، يعني كل ما كانت الكاميرا صغيرة كل ما كانت أحسن، يعني مشان لأنه كل ما نصور بهي الكاميرا الكل بيطلع. بس ما بعرف صوتها إذا بيكون واضح، يمكن نشتري مايك زيادة. طبعا يا جماعة شوفوا هالطيارة هي، شوف هالطيارات العادية يا جماعة. جينا نتفرج وهون wow روعة يعني. جينا نتفرج، جينا اشترينا. تفرجنا واشترينا. ليك السيارة. فان شاء الله يا رب الكاميرا الجديدة تكون ال quality تبعتها احسن، رح تكون وتنبسطوا. احسن. طبعا يعني هي بداية جديدة، بداية جديدة. يلا روح يا جماعة، عن جد شوفوا ما اجمل هالمنظر. الدنيا شتاء، ليكوا ليك كيف، ليك الاضواء مع الشتاء على الارض. Wow شو غصن، جو رومانسي. هبول. انت والله انت الهبولي. هبولي والله انت الهبول. والله انت ما حدا غيرك. يلا تعال نصور، تعال. هاي جبنا لكم شو كاميرا جديدة. واخيرا من جبنا زمان، لكم كاميرا جديدة. اذا ما بتجيبوا لنا views يا ويلكم. عن جد ما بتحطوا لايكات يا ويلكم، ما بتحطوكم يا ويلكم. عم نمزح يا جماعة، اعملوا شو ما بدكم عادي يعني، بس انه يعني دعمونا لو سمحتوا. يا جماعة اجينا على السيارة، بدلت جاكيتي انا لانه صار في برد. وغصن شو عم تعملي غصن؟ عم حط حمرة. شو عم تعملي؟ عم حط حمرة. تحطي حمرة؟ انا حالي شوي لانه حاترك شنطتي هون، هلكتني وانا كل شوي توقع. تمام توقع مني. كل ما نجي على فرانكفورت لازم نجي على جسر العشاق. طبعا هلا بالليل مو بالنهار. هذا اسمه بالليل. اسمه جسر مين؟ غصن ويزن. كثير سماه باسمه. شو رايك نجي نعمل تحدي يوم كامل ندور على القفل لنلاقيه؟ ايه والله فكرة حلوة كثير. شو رايك؟ هني اذا حبوها يكتبوا لنا تحت لازم نجي بالصيف لانه الجو كثير بشع. تماما. فعد ايوه هيك هيك الاناره واضحة صوت كثير عكس عليك. تماما. فعاد امتى لازم نجي؟ والله ما بعرف، بس طبعا نحن حطيناه بالجهة هاي. نحن على الجهة هاي كان يا جماعة، يعني كان قريب كثير، يعني هون يكون هون. لا لا مو هون، كان بالنص قسم بتوقع. بالنص ولا هون؟ لا بالنص، نحن مش هون قريب كان. فعاد انت جاهزة للتحدي؟ اي تحدي؟ تحدي نيجي ندور على القفل لنلاقيه. اكيد جاهزة، اكيد. انا رح ليكو انتوا بس بدي افرجيكم هيك، يعني هيك لمحه بسيطة. شوفوا شوفوا يعني انه معباي فول، لونه اسود كان مكتوب عليه اول حرف من اسمك واول حرف من اسمي. عن جد؟ ايه يعني في مليون الف قفل يا جماعة. غصن هون هذا مشروع رابح، تعال نسرقهم ونمشي. تعال نيجي نفكفك قفولي وناخذهم. عن جد في قفول كثير، كان لونه اسود. هالحكي من 5 سنين يا جماعة، يعني انا نسيان اللون ونسيان اذا كتبنا عليها احرف اسمائنا. انا كاتب عليهم، انا جبته مكتوب حافر عليهم. انتوا اكتبوا لنا بالتعليقات، هن خليهم يقرروا. Okay والله بس لنتبهدل يوم كامل ممكن ما نلاقيه غصن. عن جد يا جماعة جينا هلا قعدنا بدنا نشرب قهوة. دائما كنا نقعد فيه انا وغصن كنا مخطوبين دائما دائما. لا انا نسترجع ذكرياتنا، معلش استحملونا يا جماعة. والله هذا من اجمل الاماكن اللي كنا نقعد فيه وننبسط هيك، يعني شو ما نجي نشرب هون ننبسط. نحن طلعنا بالسيارة هلا وراجعين على المدينة، مدينتنا، فكتير انبسطنا عن جد، وان شاء الله يا رب تكونوا انتم كمان انبسطتوا معنا بهذا ال vlog او اول فيديو لنا بالسنة الجديدة 2023. غصن عم تصور لكم شيء، عم تنزل شيء انت ما بتعرفها، هي ترند مشان هيك لازم اصدمك انا. يا جماعة روحوا على الانستغرام تابعوها لغصون، انستغرام، تيك توك، على التيك توك عم تنزل على التيك توك، روحوا تابعونا على التيك توك. خوفتيني وصل انستغرام وتيك توك يا زلمة. طيب يا جماعة هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، فعاد اذا عجبكم ما تنسوا تحطوا like، تشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس ليوصلكم كل شيء جديد، والفيديو الجاي حيكون بالكاميرا الجديدة، ان شاء الله يا رب. بنحبكم كثير كثير، bye bye. يلا bye.